السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. في الفيديو تاع اليوم ان شاء الله راح نديروا جولة لبعض المحلات في الجزائر العاصمة باش نشوفوا جديد الاسعار وخاصة لاواني الطبخ، وهذا بمناسبة حلول شهر رمضان الكريم والتحضيرات. ان شاء الله يدخل علينا وعليكم بالصحة والهنا، وهكذا تدوا فكرة على الجديد وعلى الأسعار. هنا رانا في الحميز، هاد المحل جاي في الطريق الكبيرة على الدخلة تاع الحميز. انا دخلت عنده مع الصباح، كان جاب سلعة جديدة ما قدرتش نجيب لكم السوام. هذه هي السلعة جديدة. هذه الطنجرة لوكال ديال 980 دينار، يعني 98,000. هذيك 34,000. 34. هذيك الثانية. هادو يديروا 985. أنا عجبتني هاد la couleur. وهذا يدير 1,450,000. أنا عندي مدة ما رحتش للحميز، لقيتهم بدلوا كامل l'activité اللي كانوا يبيعوا الماعن، تقريبا نصهم دوروها électroménager و les jouets. هذا ال jeune يبيع برا، ما عندوش محل، عنده طابله بصح تصيبو عنده كلش. هاد la série تاع المواس دير 350. هادو تاع les épices. وهاد الطناجر يديروا 750، فيهم noir وفيهم الغوج. 550 12 ريتله، وهادي 8 ريتله دير 500. كاين في ال modèle plat ديالو هكذا، هادي 8 ريتله دير 550، فيها ال six تاعها دير 490، وفيها ال douze تاعها دير 550. كيما هادي existé طويلة وال plat deux zones اون. هذه طابلة بصح فيها كلش، عنده تقريبا les modèles جدد اللي خرجوا. مية وخمسين هذه. وهذا المحل تاع ال décoration، هاد les vases يديروا 35,000، انا شريت منهم واحد. وهادو يديروا 60,000. هادو 65، وهادو تاني 65. هادو الفوقانيين والباقي كامل ب60,000. هادو الشمع parfumé. انا كنت دخلت واحد المحل عنده plusieurs modèles تاع الشمع، عجبوني حبيت نصور، بصح قال لي تقدري ديري غير des images. درت لكم des photos راني خليتهم في ال début تاع الفيديو، ان شاء الله يعجبوكم. هاد المحل هو جاي في الوسط، وهذو des porte-bougies. هادو كيف كيف. وهنا رانا في الجرف. هاد المحل ما شاء الله اول مرة ندخل ليه، بصح صبت عنده كلش، la qualité و même les prix raisonnables par rapport les magasins واحد اخرين. كما راكم تشوفوا هنا تاع les épices، وهادو طناجر جدد عنده كاع les modèles. هاد les séries تاع طناجر راهم دايرين حاله في الجرف. وهنا تاع التاي. هادي دير 360. هذا ال jeune كان بزاف gentil وخلاني صورت بعقلي. ان شاء الله نتوما ثاني تكون عندكم occasion وتشوفوا هذا المحل. هذا هاوليك مفتوح، تشوفوه مفتوح. دير 680. هادو 420، 420، 460. 160. 907. 680 تاع برتغال هذا. Chinois premier choix، حاجة شابه، ردي وشوفي. والقلعه تجي غوص 650. 970. 370. كيما كيف كيف، الوان يختلفوا. هذا المحل ما شاء الله تقدروا تتعرفوا على مول المحل parce que يبان في الفيديو، هو اللي قبل لي باش يبان. 550. 180. طناجر شبان تانيت. كامل السلعة تاعو ما شاء الله، عنده la qualité الله يبارك. محمد هذه 180. هاد المحل راهو جاي في le fond كامل تاع ال marché. وهنا. هنا هذا محل واحد اخر فيه les presses، راكم تشوفوا كامل les modèles، toutes les couleurs. وهنا تاع la vinaigrette. هذا واش هنا عليك ذاك صارن. هادو تاع les épices. هادو طناجر. وهنا تاع les épices. 200 200. هذه اتيرتني في الدخلة، سقسيتو على ال prix تاعها قال لي 460. هذا محل واحد اخر juste ما ندخلو من ال parking للجرف حيقابلنا، يعني جاي على الدخلة. هذا تاني عنده les modèles، la qualité و les prix على حسب la qualité، c'est normal. انا حاولت نصور لكم les prix. هذا كانوا عنده غاشي، كنت نزرب شوية. 150 150 la série. يكون الغاشي الواحد ما يكونش à l'aise. واحد شا يقول لا لا. هذا المحل كان معمر بالنساء، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا تاع les épices هذوك les couleurs ما شاء الله. انا عجبتني هذه، موديل جديد شوية. وهذا ال service، service à café فيه plusieurs pièces. ان شاء الله تكون عجبتكم الجولة تاع اليوم، تكونوا ديتوا فكرة جديد تاع اواني الطبخ، تكونوا شفتوا à peu près الاسعار. حاولت نجيب لكم maximum. لا غالب هذا اليوم كان فيه بزاف الغاشي، وكانوا صحاب المحل لاتين ب les clients ديالهم. وما تنسوناش خليونا تعليقاتكم واقترحوا علينا مواضيع، واشتركوا في القناة، ديروا لنا j'aime. والى فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.